5 مقولات ادوني حب السيارات بشكل كبير. أول مقولة واللي كانت من إنزو فيراري واللي قال فيها القيادة ليست فقط التحكم بالسيارة بل هي في قيادة الروح والشغف. وثاني مقولة من جوردن سبيس واللي قال فيها إن كل سباق هو معركة مع نفسك قبل أن تكون مع الآخرين. التفوق يعني التحكم في إرادتك وأعصابك. وثالث مقولة واللي كانت من هازال واللي قال فيها إن السرعة ليست مجرد حركة بل هي روح تتدفق من القلب إلى الإسفل. ورابع مقولة وهي الأهم اللي قالها مؤسس شركة بورشا فرناند بورشا: لم أتمكن من العثور على السيارة التي أردتها لذلك صنعتها بنفسي. يس. وخامس مقولة واللي برضو من إنزو فيراري اللي قال فيها إن لم تستطع أن تكون الأفضل فكن مختلفا.